اسمي مهدي العجيمي، champion Tunisie في ال finale هذيا ربحتها و j'ai bien aimé ce parcours والجو اللي عملته الكل، ça m'a beaucoup touché ولعبت بالقدا و tout ça était مش grâce à moi mais grâce à mon équipe اللي هي مع اسطنبول، وزادا فما بويا كي عاوني واللي عملت toute ma carrière grâce à lui، وتحيا لاجيكا. أنا اسمي تير بوعون، اليوم ثالث édition نربحوها l'AJH. نشكر برشا أمي وبابا وجوارات والمشجعين اللي تعبوا معايا و les entraîneurs زاد اللي وقفوا معايا برشا، نشكرهم على الاخر على الاخر على الاخر على الاخر و merci beaucoup. انا زهور برهومي، اليوم لعبت في coupe de Tunisie في l'AJH لهنا، ربحنا première coupe brute وعملت جو اليوم، ونشكر برشا مدام ايمان واللي تعبوا معنا الكل وجو شجعونا. وانا اليوم لعبت plus un انا وال partenaire متاعي نطير بوعون، ونشكركم برشا، merci beaucoup. Bon، انا اليوم فرحانة برشا. D'abord هذه ثالث édition نتاع ال coupe، الاولى وقعت في جربه، الثانية وقعت في سوسة معناها وكانت l'AJH هي اللي تحصلت على ال coupe jeune، وهذه ثالث édition معناها ثالث دوره وتحصلنا عليها احنا. واللي فرحانة به اكثر اللي هذاك معناها ثم صغار دخلوا اليوم، مثلا لينا برهومي من عملت معناها احسن score مع غيث الرحيمي اللي هو zéro، لعبوا البلاي اوف كي اللي عمرها 11 سنه، معناها حاجة تفرح ياسر. دخلوا صغار، وهذا كما قلت انا في ال coupe adulte اللي هزيناها pour la cinquième fois consécutive، اللي راهو ما ثم حتى شيء يجي بالصدفه، هذاك هو le fruit du travail مش نتاعي انا كشخص mais نتاع staff technique، نتاع les jeunes، المعاونه نتاع les parents، نتاع les adhérents de l'AJH، نتاع الجولف اللي عاطينا les moyens الكل، وان شاء الله ديما هكا وان شاء الله.